السلام عليكم. شوفوا معايا هاد الصورة ولا هاد الفيديو اللي كيعلق عليه واحد السائح، لا داعي نقولوا الجنسية ديالو. شافوا هاد الصورة هادي بحال شي carte postale، هي عبارة على واحد القطيع ديال الماعز في منطقة أكادير بسوس، في كاين شجرة أركان، وكيفاش طالعين هاد الماعز طالعين على الشجرة ديال الأركان ومشكلين بحال شي لوحة فنية. شافوها السياح اللي كاينين تمايا ومشاو بقاو كيصوروا هذاك المنظر، وهذاك المنظر رائع جدا. شوفوا كيفاش موزعين هذوك الماعز على هذاك الشجرة ديال الأركان. السواح دايرين بهذوك الشجرة وكيصوروا هذاك المنظر اللي هو زوين زوين بزاف. شوفوا معايا هاد الماعز كيفاش دايرين على داك الشجرة ديال الأركان.